والله ناطط. انت يا تشوف لك كتاب اقعد عليه. حاضر. ايه اللي انت عملته ده؟ انت مش قلت لي شوف لك كتاب اقعد عليه؟ لا يا ناصح، قصدي قوم ذاكر. والله ناطط. يا ابني وانا في سنك كنت بطلع من الاوائل. كنت بتطلع من الايه؟ من الاوائل. بتضحك على ايه يا كتو؟ هو ما كانش بيطلع من الاوائل؟ لا يا حبيبي كان بيطلع من الاوائل، بس الاوائل من تحت. ايه يا حاج، هبوظ صورتي قدام الواد مش كده؟ وهو انا قلت حاجه؟ وانت يا عم سيب الموبايل ده وانزل ارمي الزباله. لا مش كل شويه ارميها، مش زباله انا. خلاص قوم ذاكر. عايز ترمي الزباله؟ هي فين؟ الله يرحم زمان كنت بسمع كلمه جدك ده من اول مره. ضحك تاني يبقى انت كذاب. يا حاج بقى، يا حاج يا حاج. يا حاج ايه؟ هو الضحك ممنوع؟ احسن احسن. ابوك يا حبيبي كان بيسمع الكلام وهو صغير. ده كده؟ طب عارف جدك ده ياض؟ لا ما تقولوش. لا هقول له. ما تقولوش. هقول له. ما تقولوش. رقبتي وجعتني. جدك ده كان معروض عليه ارض 40 فدان ب50 قرش، ما اشتراهاش وراح حضر حفله ام كلثوم ب3 جنيه. 46 فنجان ب50 قرش؟ فنجان ايه؟ بقول لك فدان. طب عارف ابوك ده كان كل يوم يهرب من المدرسه واجيبه من السايبرات. يا بختك. يا بختي ايه؟ هتبوظ لي الواد يا ابويا. كده 1-1. مش عايز تقول حاجه على كده؟ عارف جدك ده هو اللي سماك حماصه. انت اللي سميتني حماصه؟ البس. شكرا قوي، انا اصلا بحب اسمي. كده 2-1 لكت ومش ليك. ايه ده، في ايه؟ طب عارف جدك ما كانش بيحبك وانت صغير. كده 2-2. انا ما بحبوش. طب خد يا دي حماصه، الفلوس دي ليك. 3-2 لكتو، 4-2 لكتو، 5-2 لكتو. طب ما تجيب المبلغ ده ويبقى 12-2 ليك. مش لما تجيب ال1000 جنيه اللي عندك الاول؟ 1000 جنيه ايه؟ مالكش حاجه عندي. شايف يا حماصه؟ اديت لبابا 1000 جنيه ومش عايز يديهم لي عشان تعرف ان بابا شرير. هو انت يا بابا لو اديت لي كتو ال1000 جنيه هتجيب لي العجله؟ لا طبعا، اجيبها لك منين؟ بابا مش شرير، بابا اطيب واحد في الدنيا. رميتي الزباله؟ لا هشوف لي كتاب اقعد عليه احسن. طب انجز. تاني. طب 18-2 لكتو.